بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. بالأمس فوجئنا جميعا بوفاة عالم جليل من علماء الأمة الإسلامية، إنه الدكتور سعد زغلول رحمه الله، في يوم 9 من شهر نوفمبر لعام 2025، الموافق 18 من شهر جمادي الأولى لعام 1447. رحم الله هذا العالم الجليل الذي أفنى حياته كلها في الدفاع عن الكتاب والسنة وبيان كنوزها العلمية. الدكتور سعد الزغلول راغب محمد النجار ولد في 27 من نوفمبر سنة 1933 بمحافظة الغربية بدولة مصر. تخصص في علم الجيولوجيا وهو علم الأرض. حصل على بكالوريوس العلوم بمرتبة الشرف من جامعة الأزهر، ونال الدكتوراه من جامعة ويلز في بريطانيا في جيولوجيا، وعمل أستاذا في عدد من الجامعات في مصر والسعودية والكويت وقطر والإمارات وبريطانيا وأمريكا. شغل منصب رئيس هيئة الإعجاز العلمي في القرآن والسنة سابقا. أبرز ما تميز به هذا العالم الجليل، خليها كما هي. أبرز ما تميز به هذا العالم الجليل الجمع بين العلم الشرعي والعلم الكوني. استطاع الربط بين حقائق العلوم الحديثة ومعاني الآيات القرآنية بأسلوب يسعى لإظهار انسجام الدين مع العقل والعلم. كذلك مما تميز به تبسيط المعلومة العلمية، حيث قدم العلم بأسلوب يفهمه العامي والمتخصص، كما فتح بابا واسعا لاهتمام الشباب بالعلوم. كذلك مما تميز به هذا العالم رحمه الله حضور إعلامي واسع، حيث قدم برامج تلفزيونية عديدة حول الإعجاز العلمي، فكان سببا في هداية أو تثبيت إيمان كثير من المسلمين. كذلك مما تميز به رحمه الله الدفاع عن الإسلام، حيث تصدى للشبهات المعاصرة، خصوصا تلك التي تتعلق بالدين والعلم بحجج علمية ومنهجية. من أهم مؤلفاته رحمه الله من آيات الإعجاز في القرآن الكريم وسنن الله في خلقه، وقضية الإعجاز العلمي في القرآن بين المؤيدين والمعارضين، وكذلك مئات المقالات العلمية والدعوية. قدم للأمة حيث ساهم في تعزيز الثقة بدين الله لدى الشباب في عصر يطغى فيه الفكر المادي، وقدم نموذجا للباحث المسلم الذي يجمع بين التخصص الدقيق والغيرة على الدين. نشر الوعي بخطورة الإلحاد المعاصر وضرورة مخاطبته بلغة العلم والعقل. كان رحمه الله جسرا بين المعامل العلمية والمنابر الدعوية. كان رحمه الله جسرا بين المعامل العلمية والمنابر الدعوية. ويمكن الاستفادة من علمه رحمه الله بالعودة إلى كتبه وبرامجه لفهم العلاقة بين الوحي والكون، وكذلك تشجيع الطلاب على دراسة العلوم الطبيعية بروح إيمانية. أيضا استخدام منهجه في الدعوة خطاب العقل أولا ثم تربية القلب.
رابعا تنبيه الناس إلى أن العلم والدين لا يتعارضان، بل يشهد كل منهما للآخر. هذا هو الدكتور سعد زغلول رحمه الله تعالى وتقبله عنده، وجعل أول لحظات حياته في القبر نورا وبرهانا وأنسا وراحة. نسأل الله سبحانه وتعالى أن ينير قبره وأن يؤنس وحشته وأن يثبته عند السؤال. اليوم سيدفن معاليه رحمه الله في الأردن بمدينة عمان. نسأل الله تعالى أن يخلف للأمة خيرا، إنه ولي ذلك والقادر عليه. وأنتهز وأغتنم هذه الفرصة لأقدم التعازي الحارة للأمة الإسلامية عامة ولأسرة الشيخ خاصة، وذلك أصالة عن نفسي ونيابة عن رابطة علماء إريتريا. فرحم الله الشيخ وأدخله فسيح جناته، وإنا لله وإنا إليه راجعون. بعد هذا مشاهدينا الكرام نواصل في درسنا، درس حديث السيرة النبوية من اللغة التجرينية من خلال صحيح البخاري. من خلال صحيح البخاري. قال الإمام البخاري رحمه الله وإياه بسنده قال: باب قول المحدث حدثنا وأخبرنا وأنبأنا. وقال لنا الحميدي: كان عند ابن عيينة قال حدثنا وأخبرنا وأنبأنا، وسمعت واحدا. وقال ابن مسعود: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم، وهو الصادق المصدوق. وقال شقيق بن عبد الله: سمعت النبي صلى الله عليه وسلم كلمة. وقال حذيفة: قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم حديثين. وقال أبو العالية عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه عز وجل. وقال أبو هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربكم عز وجل. كبرى سمعتنا أبزح حديث ذي سيدنا الإمام البخاري رحمه الله أقبب ناي قال ناي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كزاربون كله كميلهم الزاربو خمس نبرو، وتم تمهروا ناتم دماء كميلهم نايتي زربان ناي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سميعهم كميلهم ناتم تمهروا ناتم يلبسوا لهم نرم بار صحابة يسمعون خف سيدنا محمد، والصحابة لما نتم تمهروا ناتم كأي يسمعون تابعين دبالو. هجي أبزوبة هذه يذكر لنا له سيدنا الإمام البخاري رحمه الله اتي الجباب اتي ملكع اتي تمرتي ونقولون كله كم يقرون كم نقولون. فبلك له باب قول المحدث. محدث مالت حديثنا سيدنا محمد نقر مالتي محدث يبال. فإليك نتايبل حدثنا وأخبرنا وأنبأنا. لحرب زحات خوينم واتقال كأ انت دعا نبوزحان لحرب خوينو حدثنا يبلو يعني تزاربهم منا. هو حديث مالت زربا مالتي فحدث فقال تزارب مالتي. أخبرنا خاني هو توري نجيرنا وري أخبرنا وري زانتا
أنبأنا خاء كم إيو سيو ترجمه كله درجة حديو لكن خبر نيز حلفه إيو نبأ كاء نيد مزئيو وحديث ما تي زربا زربو نيوعلنا حج مالتي حجي كم زي يرم يمهرون يرم بعد سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كم مقاء بعد صحابة اللي كا وقال لنا الحميدي حدا خبتم علماء حميدي تبهله انتهي بالنيريلكا كان عند ابن عيينة سفيان بن عيينة حدا خبتم عبيتي علماء وفلطات يسلمنا سفيان بن عيينة البهل عالم تابعي نيرو فانتهي حدثنا أخبرنا وأنبأنا كم زي يرم مرون يرم كم أمن عبد الله بن مسعود انتهي بالنيرو حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق. عبد الله بن مسعود كأحد صحابي كم زي يرم سيدنا محمد يمهرنا نيرم كم زي لهم نجيرهم منا كم زي لهم مخيرهم منا كم زي يرم أردي أمنا. وقال شقيق بن عبد الله رضي الله عنه وأرضاه زون حد صحابي سمعت النبي صلى الله عليه وسلم سمعت النبي صلى الله عليه وسلم كلمة سمعت سمعيه وبإذني سمعيه خزاربو سيدنا محمد كأزي قال وين يجي حدثنا أخبرنا أنبأنا وسمعت من رقاقتها وهو الصادق المصدوق. عبد الملكها وقال حذيفة بن اليمان فلوطي زعبان حديثنا في تنزارب زنبرا سبعي قال حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بحديثين وسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كلتا تمهرتي مهرمنا كلتا زربا تزاربومنا كلتا وري نجيرومنا مالتي تدليكم ورا بلوو تدليكم تمهرت بلوو تدليكم زربا بلوو. المهم أن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تمهرتخ النقرون كله كفيلهم يمهروا والصحابة سمعوا. وقال أبو العالية إذا حدا خبتم تابعيني عن ابن عباس عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما يرويه عن ربه. أبو العالية حدا خبتم تابعيني كم من سمعوا كعبد الله بن عباس تايبلو فيما يرويه عن ربه عز وجل يعني سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كاب ربي سبحانه وتعالى لسمعوا زربا مالتي ولكن قرآن أيكونن زي قرآن أيكونن تايدا زربان يا ربي أتي معنا ناتو برد تي قال ناتو لكن قرآن كريم أيكونن أو حجيب لك فيما يرويه عن ربه عز وجل لك مثلا من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب كم أمن تايلم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا عبادي يرويه عن ربي عز وجل يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. مبار ازيتات كبرات أحواتن أحاتن كم زي قرم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام يبون اليوم كم أون سيدنا أنس يبل عن النبي صلى الله عليه وسلم يرويه عن ربه عز وجل. كذلك أبو هريرة كمون سيدنا أبو هريرة رضي الله تعالى عنه وأرضاه يرويه عن ربكم عز وجل. إذن انتهي بهال حديث القدسي الحديث القدسي بهال هو قال كاب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم تترجم كاب رب العالمين قال يوم كم زبلوه لكن قال يوم كاب العلماء قال ترجم كله خبر ربي لكن قرآن كريم أيكونن قرآن كريم أيكونن. فسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم كم زجرم كردونا كله زيد أجابنا يتمهرتي ودي سب كمهر كله بأفو يدمهر لهم كلهم مهران كمهرون كله بأفو مهرو ولابس يحزو وسبورة يحزو زيتات له لكن أجاباب تمرتين سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وزو كله تمرتي قريفه منا دخلوا
بقال يوم مهرم عليه الصلاة والسلام بقال قرآن كريم ورد بقال مريدو فسيدنا جبريل حزوه ناب سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أورد لهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم سميعهم حفظهم إن علينا جمعه وقرآنه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أينببون أي قرؤون من تصبح نقهو بإيدي يصحفوا بإيدي يبلو خيب بحال فسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أمي يوم لكن تمرتي مليئهم يعني ودين مليئ يوم ملسي تمرتي رب العالمين مليئ هبوهم وتدين دماء مليئ هبوهم وإيمان ملؤ زي قدول دماء هبوهم كبر قويتا فتمهرت اللوم وحكمة اللوم وحنقولهم صفوف أتي قرآن كريم بلبهم حفظهم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أي رسعونهم إلا حنساب تليكونوا وصحابة خائي زخخروهم من أنتن ودسبكم وخانم نخفلطوه انبري انطاب آية طفئ فلطني ولا حنتي حرف طفئ فلطني كل زيتات رب العالمين سبحانه وتعالى بعلو حليوه حراك سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام تمهرتي لبت أوانتي تتأكمن بدحريهم تتأكمن كسع يوم القيامة تمهرتي نعلم زقرم نبوزعات فلطاتني علم زقرم الأخرى بمخانم زراقاقط أفريطهم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام فحدا متيو أمره دي يقول له قبلنا كله سيدنا محمد أيام بابون يقرؤون سبي يصحفوا لهم أزي حدا سفيه تمرت زي بلو تمرت زي ينبابه زي قرأه إيو خمزيلو سيدنا محمد قصهم كله وقدم دماني إلوم يوم تم كفار إنما يلحدون عليه لسان عجمي وهذا لسان عربي مبين لأنه لهم زي قرآن زي حدا أعجمي إيو يعني عرب زي كونه يصحفوا له لهم تزاريبهم فكم يقروا عرب دي كونه خمس يقروا صفوف زربا عرب كصحفي له رب سبحانه وتعالى من الإسلام إذن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أمئهم ينببون أي قرؤون لكن بزوح تمرتي حزام كابتي تمرتي مثلا كما قرم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام فريطهم أن تحتي بحري صلماتكم مخانو صلماتي تحتي بحري بتحتي بحري دماني حو خمزلو لومي عبيتي فلطات فليطهم تحتي بحري حو خمزلو برتو حوي قهري برتو قهري إذا من نقيرهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وكم أون تي بحري لك أم أبكلت مقل بينهما برزخ لا يبغيان بحري أبكلت مقل بطعم يتشود اللو كتستو دي تخيل وتصفوف صوري كتستو تخيل أزي أبحد بحرم كله هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج أزي حجي أنفريط أموين أبا قلب وتارخ بهم فمن أفريطوا من سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم قواساز نبرو صلى الله عليه وسلم كم أون هامما حدا من قبقبئو سمل له تحادا خاني فوسل له إلهم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام إزيسي كما قالوا فليطم بعد سيدنا محمد لا أب جامعات يتمهروا ولا ميكروسكوب أين بروم ولا حكمنا يتمهروا صلى الله عليه وسلم كما قالوا نزنا قرزي لهم فليطم حكايم بميكروسكوب قالوا مسرعيوه ميكروسكوب قالوا أقربا مسرعيوه فعلا حدا من قبقبي وهمما سمي حيزو تحدا خاني فوسي ريمو زي الأخرى بتالي يكونوا سيدنا محمد سي كما يقرأ مزق فلطوخ إلهم صلى الله عليه وسلم فصلى الله عليه وسلم 1000 مرة عليه الصلاة والسلام الأخرى بيهم أزيز ربازك هبقاتهم كمتسع يكونوا بفتصم كقبلوا يكؤلون يوم كقبلوا يكؤلون ودسب زي لابد رب سبحانه وتعالى فلطون لهم كفلطهم لهم ومسرجتات بزعبة رئيسي بزحيو يعني كفلت زي ليه خنبت زي ليه فلوطيو أما كبلاشو زي ليه
كطفاف ازدلي خاني هو من قديو صباح نقهم مسمته جهنم مسأتو خفلطيو اذا نجر زي عبي تاشبهم مخالو سلازي ان سيدنا محمد وقس توبه قبل الله توبه قبل الله كسلم الله بسلمنا خاتوا الله حدا نيرو عبي فلاط كابزم مسلسلات تقبري مسلسلات تقبر وسيدنا محمد كافئ له حما تمثيليه مسلسل يعني انت قمت تقولوا بتقرنيا انت يدبها المسلسل مسلسل انت يدبها بتقرنيا تواسؤ وتواسؤ قالوا لسيدنا محمد عليه الصلاه والسلام ك يعني ككافئ كبل دحراي تتعسوا وتوبايلو فكيدو مدينه منوره بقبرهم ايلو بخيو ايلو بخيو زي نقر زي ما نقرنا الشيخ علي قرداغي الى ان نسوم بحن سبعتينا كم قايش مسينا ايلو بكنيرو سامحنيرو فسيدنا محمد عليه الصلاه والسلام مقاس عبي جبنيو عبي مصيبه ورب العالمين سبحانه وتعالى خم يقرون سيدنا محمد وقس ايقدفوني وايقدفوني وقطفوي كهلوكوي ليش؟ لان رب العالمين اليوم انا كفيناك المستهزئين إنا كفيناك المستهزئين يعني توم نعخاد استنأسو نعخاد وقسو نحنا بعلنا لنا يوم إلو خبر قويتا التاريخ لما زنببه نسيدنا محمد وقس نسيدنا محمد تصرف ويزقبل كلهم هليكم نسأل الله العافية والسلامة رب العالمين حلي وإيو بهوة بدحرموتون حلي ووم إيو رب سبحانه وتعالى نسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بهوتهم وبتأشمهم حجي انبقر ازي تمرتي نا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام رب العالمين قرآن كريم أوريد لهم وزي بهال تمرتي عجيب زخونة تمرتي رب الماني أوريد لهم بوينا نكايد لنا كما قلنا الآن مرعى لنا كما قلنا عند حرمتناتي ورشاناتا ما أقل له كما قلنا الآن كنواقع أن كلنا مسألة أدبا لنا كما قلنا زو كله دائما أوريدوه أجابنا صلاة أجابنا صوم أجابنا حج ما نورد وزيتات كل من نجرنا سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ما في طمنا كم قلنا من مرعو كم قلنا من فتح كم قلنا كم نعدق كم قلنا هم نشيط كم قلنا قلنا هم نبل كله إن صلاتي ونسكي ومحيا ومماتي كله أجاب سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لسرقة كم انتهي موقعته قتلين انتهي موقعته كله زي حدود والجنايات وعلماء كلهم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام ينقروا منها زي قواساس فلت أخوئل تايم عبيم سيدنا محمد قواسيهم عبيم كاب نشتهم كساع ود عسان حمشان عمد قواسيهم كاب ود عسان حمشان عمد دماني نقادايم نيرم بستنا خديجة رضي الله عنها خيلهم نقدو يقولوا سرحوا نيرم بدحريقوا أربعة مسكون ومتيم نهزب منهم والله أنا الأخرى بيه رب اللي يخني مبا كمين كهمس بلا لها احنا لا نفلتك الصادق الامين مو سخين رب العالمين يخلي جبريل عليه السلام لأخنا يا ربي خايل مو نقرأكم الله فتنقوا سبحانه نقول حساب الله سبحانه نقول جهنم الله حماق اي تكبروا بجا كان ربي املختكم نقال اي تهابوا مرموتات اي تسجدوا بمرموتات اي تؤمنوا ولا تقولوا ودا ولا سواعا ولا يغوث ويحوق ونسرا إلهم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام زي نقرأ بهم ونولدهم أخبروا وطبوا أسرح قبروا حسوت قدفوا زيتات كله تمرتي سيدنا محمد عليه السلام كم تزلوا زنبروا قدم زنبروا أنبياء ورسل نفس وكف سمهم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام إذن سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم لأغنى ربيهم وقبابنا تمهرتي ونقولنا كله بصبوق أقباب نقرأ منها لكم إذن أفتح حديثنا هنا عجيكم أتو قال الإمام البخاري رحمه الله أبشاشات رحبوكم قال الإمام البخاري رحمه الله حدثنا قتيبة قال حدثنا إسماعيل بن جعفر عن عبد الله بن ديران عن ابن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فحدثوني ما هي فوقع الناس في شجر البوادي
قال عبد الله: ووقع في نفسي أنها النخلة فاستحييت. ثم قالوا حدثنا ثم قالوا حدثنا ما هي يا رسول الله؟ قال: هي النخلة. وهذا الحديث أيضا ذكره الإمام البخاري في حديث رقم 62. قال عن ابن عمر عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم، حدثوني ما هي؟ قال: فوقع الناس في شجر البوادي. قال عبد الله: فوقع في نفسي أنها النخلة فاستحييت. ثم قالوا حدثنا ما هي يا رسول الله. نعم. كذلك ذكره الإمام البخاري نفس هذا الحديث. قال: صحبت ابن عمر إلى المدينة فلم أسمعه يحدث عن رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا حديثا واحدا. قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم فأتي بجمار فقال: إن من الشجر شجرة مثلها كمثل المسلم، فأردت أن أقول هي النخلة، فإذا أنا أصغر القوم فسكت. قال النبي صلى الله عليه وسلم: هي النخلة. كذلك أيضا ذكره الإمام البخاري رحمه الله تعالى في كتاب العلم، كذلك في كتاب البيوع باب الجمار وأكله. وعن ابن عمر أيضا في 4668 في كتاب التفسير في قوله تعالى قال عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال: كنا عند رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: أخبروني بشجرة تشبه أو كالرجل المسلم لا يتحات ورقها ولا تؤتي أكلها كل حين. قال ابن عمر: فوقع في نفسي أنها النخلة، ورأيت أبا بكر بن عمر لا يتكلمان فكرهت أن أتكلم، فلما لم يقولوا شيئا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هي النخلة. فلما قمنا قلت لعمر: يا أبتاه، والله لقد كان وقع في نفسي أنها النخلة. فقال: ما منعك أن تكلم؟ قال: لم أركم تكلمون فكرهت أن أتكلم أو أقول شيئا. قال عمر: لو لأن تكون قلتها أحب إلي من كذا وكذا. يا سلام، رضي الله عن عمر، رضي الله عن عمر. كذلك هذا أخرج هذا الحديث أيضا الإمام مسلم رحمه الله تعالى عن ابن عمر قال: يقول: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من الشجرة شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم، فحدثوني ما هي؟ فوقع الناس في شجر البوادي. قال عبد الله: وقع في نفسي أنها نخلة فاستحييت. ثم قالوا حدثنا ما هي يا رسول الله؟ فقال: هي النخلة. فذكرت ذلك لعمر قال: لأن تكون قلت هي النخلة أحب إلي من كذا وكذا. طيب، إذا حديث ذي كبرات سمعتنا خمسة ريوز اللقوم حديثنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم رقم 62 صحيح البخاري. سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام كوفي لهم يرم من الصحابة فكردوا لهم تتمرتي توهبهم إلهم أومالا حانتو أومالا ورقات ناسا دي ودو وزاهم زئا نسلا ما يتمثل جي تهدى الله زاهم زئا إلهم صحابة نسلا ما يتمثل مؤمن تمثل ستويتيا. إن من الشجر شجرة لا يسقط ورقها، يعني تقنام تصنعتها دي ورد تخمس بلا أي وداني لك. وإنها مثل المسلم، حدثوني ما هي؟ تاني قولنا زاق بابزي تعمي يكايدون يرم سيدنا محمد يتقبلون يرم كانوا يقولون كله مثل يهوبون يرم مثل كعب قرآن كريم بزحي وبسنة النبي عليه الصلاة والسلام من بزحي من تنسب كرداء، يعني قابت مثلا
سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بزح نجرات نجرهم إلهم مثل الجليس الصالح والسوء كمون إلهم مثل المؤمن الذي يقرأ القرآن والذي لا يقرأ القرآن. مثال بهم سيدنا محمد المثل المؤمن الذي يقرأ القرآن كمثل الأترجة، ومثل المؤمن الذي لا يقرأ القرآن كمثل التمرة طعمها حلو ولا ريح لها. كذلك لهم سيدنا محمد مثالي يمدهبوز له الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه. ذكر رب دي ذكر رب مثالنا تنتهي لك مثل الحي والميت. حي رب ذكر، ميت كي خلاص تطولي مزكان ربي يلن. سيدنا محمد لهم من تنكردؤنا أقداسي ني ذكركم مخانو مثل الذي يذكر ربه والذي لا يذكر ربه مثل الحي والميت. ولا أب الدنيا ينقصقص بلو ولا يقيد مصبلون الحدي يذكر كوين تربز موتي بلغة سيدنا محمد. كذلك لهم مثل المنافق الذي يقرأ القرآن والذي مثل المنافق الذي يقرأ القرآن مثالنا تو اللي كمثل الريحانة طعمها مر وريحها طيب. منافق ريحان تبها لا تتنوها الله طعم تنو تبلعك لكن مر ما تفتو بلوتي أبلعناتا يعني طعم ريبلو زيت المنافقة هي يرئيك انه اسلامي وبلبو كافر طلائي صرفك قتلك هذا اللي زيتي منافق. نعم. كذلك سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام بخمزي قرم الصحابة يعني أمانة تفعل عليه تمهرتي نقولهم نرم أبزي جزيزي أبزو بوتازي النبي عليه الصلاة والسلام كرد صحابة أتي إيمان عبي نجركم مخانو مثاله حنت أمان لاسي إذن حازت ملكع انت يا نسلامة يتمثل تازيهم فإلك صحابة بطعمي أبتبها عليه أوام كيدم قالي أب ناي برخاز ركب قالي كمزارع ركب أوام لكن ولا حدث فلت لين كباتهم ذا نخلة كم مخانا. فإلهم سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام أفلطنا بعد انت آية نخلة إلهم أجي عبد الله بن عمر أنس فليت أياني ري نخلة كم مخانا من كفليت كيا بالحطة الجماز بجك خاب نخلة خلي وتسين جماز كا كمزي زبلع نجر صعدة قصليو وخس مثل من السلطة عينة مثل كاب نخلة وتص. فسيدنا محمد شعوب العون يرم فالنزي أمس رأي تذكروا عبد الله بن عمر أكيد زي أس نخلة يا حجي نبوهم إلو أنا سفليت يعني ريه لكن السخاء وأتم عبيتي صحابة بعد أبو بكر وعمر سلنبركم أنا خان اشتي سلنبركوسي دفيري أمو عبيتس كالزاربة كالكون وعسرت سبات يوم يوم كبأتم أبو بكر وعمر وعبد الله بن عمر وأنس بن مالك وأبو هريرة زياتهم حمشتي نيرم الله أعلم تم قال أوت يتذكرون لكن زياتهم الإمام ابن حجر العسقلاني يذكرهم عسرت سباتنا نيرنا لك. اجي سيدنا عبد الله بن عمر رضي الله عنه وأرضاه أنسي فليت يعني لكن يعني كنقرأ كأركون لأنه كلاتكم عبيتوهمكم أنا خاذن أشكس لزنبركم. جي نخلة تتوصعو تمري بزحو طغمناتو فتمري الجمار زبهال قلامسو توصع القلب زبهال كالله والبرعم القمي
كأزب بهال الله ونخلة بعدنا يلان نخلة طيب بهال زي أمناي الله أعلم نخلة نحن نبلو نخلة أواني فذا نخلة زي أول رب سبحانه وتعالى بقرآن مذكرها وضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس ويضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون. سورة إبراهيم آية 24 و25. ألم ترى كيف ضرب الله مثلا كلمة طيبة كشجرة طيبة. كلمة طيبة يلوم لا إله إلا الله محمد رسول الله. شجرة طيبة يلوم نخلة أصلها ثابت سراور ناتا بطعمي أمريت لنوح بوتا زي عمقين وفرعها في السماء كانوا وحا نخلة يعني درجة 3 متر 4 متر 5 متر تبصحها تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها فكل شعر مع عمت كأت تمرته بكا لا تمرزها من شع عمت تمرته بكا أحيانا كأ أب عمت كل تشعر ما تمرته بكا وتتمرنا تاد ما تبكلا بكل أوان تتقملوا تخيلها فجمر يا أخوات كله بلح بهال ويعني بسر دما يبهال وتمر دما يبهال ورطب كأبهال جي يمر كله يعني تتمرنا تا سبحان الله مرر خون شكور دلو لكن مرر قرب الحركيدو تمر خون ويبلح خون قرب جزين نحن كيلو خاني أطبق خاي تركس رطب بحال رطب كون دابله بتفعل على جزء خات بلعه لذلك رب العالمين يلو تؤتي أكلها كل حين بإذن ربها فقدنا يا رب سبحانه وتعالى كل جزء يعني فرطاتات تبكى ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون من قال ربي مثال بكى خلو إذا مثال زي حجيسي مهورته يكونوا سيدنا محمد عليه السلام كم نقرأهم دول نقرونا نيرم أولا القرآن نزل ربنا يا رب العالمين لحركة سيدنا محمد نخلة زي كم زي مثلا إسلامية تمثل من تاي إسلامية تمثل لأن إسلامي لا إله إلا الله محمد رسول الله قبل كله أبز خدي بوتا بروخي وجعلني مباركا أينما كنت تمام كون صلاة زكاة صومون نرب سبحانه وتعالى كل شع نرب زديب تي سرحناتو ازي رب العالمين سبحانه وتعالى يقبل له وتبركوا دماني يزوتر كمون اسلامين دحرو مويتو قا تسرحناتو كل شع الله اما بولادو اما بتمرتو اما بتصبق سرح زغبرو ازيتي دحراك ايلكا نمنتاي وضرب الله كلمة طيبة كشجرة طيبة تا كلمة أسلماي دبلا لا إله إلا الله محمد رسول الله أسلماي كبلان كله ذاك قال زئا بطعمي زفتوى قالها زفتوى رب سبحانه وتعالى قالها كم من مسرتها بطعمي أبتلبي ود السب أطبق أسري بوتات حز كم خاني تي أجرنا تا كبيت سلزخونه ونع أخبل رب العالمين شوعات السماء كريئو شوعات مرياد ونزخل هزبي ملا عدم مليارات وخونوا سبات رب خليقهم نزازل بهذه أخبل حج خابز خلهم رب سبحانه وتعالى 9 مليار خلقه التبروخ فتو أبعين رب سلامي لا إله إلا الله محمد رسول الله دبل لا إله إلا الله لما لسي أملخاتكم أي تهابوا بجا كان حدا ربي بجا كان حدا ربي سبحانه وتعالى خلا أي تؤمنوا أزي تمانتي سلزي أتي أومزي شجرة النخلة بهان كله بزوح بوتحيزات ركب تتمرد ما سبحان الله تريتي في الريات ناتو التمري حاتين له التمري المغنيسيوم دبهال له التمري أبتمري بزوح فيتامينات ترخبلو تمري لعلي زخوني شكر تتقم زي ود
ኣሎ ስለዚ سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام بتمري أم دفتروه نيرم أنا نفسي نحرد صيمو يدكم بزح سكريات سلا كاب نفسه سلا تطفئ أنتن أتي حيلي نفسي نخلي ملس بتمري ما نبلي توم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم زنا قرزي تمري بزح سكر حيزو الحمد لله تمرين نحل بالعكا نفسها تري الكون تصنح كم وين لهم سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نعم سحور المؤمن التمر كذلك تمري وين كتشحر كلها تزبلت يعني مقب خينو تصنح يترركا وطعناها بكا ثلاثة تمرين كتشحر كلها حارة ماي وخلو نفسها قطلوا بسلام تجيزي يحلفوه كيدا خمي خي تعبه كمزي ورسان بلعن تمسحن كوينو صنح ما نفلتوهم سيدنا محمد عليه السلام وذو كله تمري بوتات حيزو خمس الله أنبوبو ريح حكايم تمهرو إن متاي تمري فايدة خمس الله يقول صلنا فسيدنا محمد عليه الصلاة والسلام من أخنا ربي سلزخونو نحرص عيمكم بتمر فطروا ونحر كأني تشحروا دليلكم كأ بتمر أشحروا إلى هنا سيدنا محمد ذي خا التي طغمي ناي تمري نبلكم إذن كبرات سمعتنا فلما أنتي حديثنا هنا زيو من الشجرة شجرة لا يسقط ورقها وإنها مثل المسلم فزيتي سلامايك أجابابناتو كم يقولوا معنا معراي كم كانوا ذا أمزي أسي لك إن سلاماي تمثل سلاماي خيراته أب الدنيا الرأي وخيراته لما يوم القيامة قال جنة يأتوا كذلك ذا أمزي آدم ماني بفتسم أي تخسرينيا وبفتسم دماني أي تبالاشونيا كل شيء عمت توت تمري ناتهان بلكم زيتي لما أنتي تمرتنا وسيدنا محمد عليه السلام أجابنا توم كمهرون كلهم جيرهم مهرون يرم زيو أتي مسالة تهب كلها ربي سبحانه وتعالى يقرب الكاتب معنا ويرد أكا كذا ويلك وما يعقلها إلا العالمون وما يعقلها رب العالمين تمرتخ نقرون كله وما يعقلها إلا العالمون لك فزي بطعمي يراقاقت أن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام الأخرى بكم مخانم ولما أنتي يقبل له الشيخ سعد زغلول بزوح تمرتي حيزو إذا قرب زنبري دراقاقت زنبري أتي قال أن سيدنا محمد عليه السلام قال لي رسول الله كم مخانم كم أمن مصحف قرآن كريم بحقي تمهرتي قوم خانو يا رقاقط نبريزي عالم زي رب الحملون دابلنا تعزية نقرب نبتسبو وتعزية نقرب نقول أسلامي الدكتور سعد الزغلول نملكم والله تعالى أعلم وأحكم وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد. على نهج الرسول لنا مسير وعند الله للساعي مصير شغلنا عن طريقك يا